السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير، صحيحه، لاباس، كلشي مزيان. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بغيت نشارك معكم هاد الطلبيه، اول commande اللي خديت من عند Temu. يلا وصلتني دابا، نحاولوا نحلوها. هي راها باقا مسدودة، ما حليتهاش باش نعرفوا شنو فيها ونشوفوا داكشي واش فيه ديك المواصفات اللي كيبينوا، واش بحال داكشي اللي بغيناه هو اللي كاين. ان شاء الله نبداو. انا دابا غنقطع هذا بال ciseaux، نقص ان شاء الله ونحلو ونشوفوا شنو كاين. ملي كنحلو ال sachet الاولى نلقاو فيها ال sachet الثانية. دابا حتى هي نحلوها ونشوفوا شنو فيها. هادشي اللي فيها كيجي على هذا الشكل. نبداو بهذا اللي هو حامل الهاتف. كان عندي واحد ولكن تخسرات ليه هاد البلاستيك هذه اللي كتبريسيها وكتقبط لك. هاد الحامل هذا ديال الهاتف، ولكن مبقاتش بغات تخدم. هي من الفوق مزيانه ولكن من التحت ما كتلصقش، كيبقى يطيح ليا. وهذا قلت غادي نعاود نشريه وانا غادي نجربه ان شاء الله ونرجع لكم الخبر. هذا الاول. كاين هذه اللي هي هاد مكبر الشاشة ديال الهاتف. parfois بالليل كنكون باغية نتكا وهذا وكنبغي كتجيني الشاشة صغيرة ومع كيكون طافي الضو كضر في العينين. غنشوفها هي كتبان في هذا كبيرة، ولكن شفتها دابا على حسب المقاس اللي فيها وهذا صغيرة. نشوفوها واش غتأدي المهمة كما ينبغي. كاين هذا ال pistolet، هذا خديتو ولكن كنت كنظن غادي يجي مع ال tuyau ديال. ما قريتش مزيان، عرفت بلي راني دومونديت غير pistolet بوحدو. هذا عاد خصني ناخذ ليه دابا داك ال tuyau ديالو. هادو هما اللي كاينين. دابا غنحلوهم كل وحده بوحدها ونشوفوا واش هذاك الشيء هو هذاك. بالنسبة لهاد حامل الهاتف كيجي هكا على قطعتين، عنده هاد ال cache هذا scratch كتحيدو. كاين هنا واحد لصاق، المهم كتلصقو غادي خصو يبقى هذا définitivement لاصق تما، ما تحولوش باش ما يتحيدلوش هذا اللصاق. كاينه هذه كتطلع كتهبط على حسب كيفاش بغيتي دير الاتجاه ديال التليفون ديالك، واش طالع بزاف واش هابط، واش يعني حتى كتوجهو كيف ما بغيتي وكتعاونك. هذه بغيتي هنا راه كيبقى، ما بغيتي تزيد تزير ولا تحل كتحل. دابا هذه غنسدو بها مزيان، كيبقى هكا. الا حلينا ممكن نطلعوه شوية شتي، وكتزير باش كي تخليه على حساب ال niveau اللي بغيتي. ها دابا نحل واحد شوية ونزير باش يبقى في هذا ال niveau هذا ما يتحركش. هذه القطعة الثانية هي هذه. كاين عاوتاني عندها هذه كتحل وتتزير على حساب كيفاش بغيتي. هاد واش يطوال زيادة على انه كتطلع وتتهبط فهي كتطوال. وكتسد على حساب ال niveau اللي بغيتي طول فيه ولا تقصر. كاين هذا الراس هذا اللي خارج على شكل كويره صغيرة، هذه باش كتلاقى هذه مع هذه باش كيتلاقاو بجوج. هذه كنديرو فيها التليفون ديالنا، كنحلو هذه تحل وهنا كنلقيوها معنا كنبركو عليها. باش غادي تدخل. دابا قبل ما نبركو عليها باش غتدخل هنا خصنا نحلو هادي، كنحلوها نحيدوها ونديروها هنا. ملي كنديروها تما عاد نديرو هادي. نبركو عليها ونسدو هادي، نرجعوها مسدودة كيف كانت. صافي هي دابا ديك الساعة كنتحكموا من هنا كيف بغينا الهاتف ديالنا يكون، هكا ولا هكا. هادي راها كدور، هادي كدور كتلصقها، كتبقى تدور على اليمين وعلى اليسار باش كترصي بها التليفون. المهم هادشي راه كلشي كيعرف، ما نطولوش فيها بزاف. والتليفون راه كنديروه اما بالعرض اما بالطول كما بغيتي، تحكم فيها، هي flexible كتدور كما بغيتي. دابا غنشوفوا هاد الشاشة هادي كيفاش دايرة. كتجي على هاد الشكل هذا. نحيدو هاد les sachets هذا كيفاش هي مغلفه. حيدنا لها دابا هاد الغطا ديالها وحيدناه، كتجي على هاد الشكل هكا. هاهي راها تقريبا بحال rond، شبه دائريه، ما غاديش مستقيميه، شبه دائريه. هاد les rayons اللي تيبانو راه بصح اللي كيبانو فيها. المهم كنحلوها بحال هكا. تحل هكا، راه كتمشي وكتطلع وتهبط كيف ما بغيتي. هنا كنهزو هادي توقف. ما حاضرش حدايا التليفون اخر، غندير لك غير هادي. كتحط الهاتف ديالك تكي هنا على هاد سميتها، كتوقفو هكا. comme ça راه فعلا كتكبر، فعلا كتكبر. هي راه قد هكا، ها هي وفعلا كتكبر. ديتها هي تتبان كبيرة فيها، ما بيهاش. المهم تقدر غاد احسن التليفون هكاك صغيور، واخا يكون كاع حتى كبير. المهم ما قاديش بالنسبة للعينين، راه كيضر، دوك les rayons ديالو مجهدين. بالنسبة لهذا معروف كيفاش كيتستعمل، كيجي على هذا الشكل. ها هو راه قد يديا، قد الكف ديال يدي. كاين الدائرة هنايا كتريقل على حساب la vitesse اللي بغيتي، واش مجهده، واش الماء بحال رشاشه الحمام، واش على حساب. صافي كتلصق من هنايا ال tuyau ديالك، راه عنده هاد ال filetage هذا كيلصق. وشكرا. المهم هاد الطلبيات انا جربت، مرة اخرى ان شاء الله نشارك معكم طلبيات اخرين. نتمنى لكم التوفيق.